انه ممكن ده اصلا استلمه بعد 4-5 شهور، ده ممكن استلمه بعد 4 شهور، بس انا برضو مش بتبقى مشكلتي في الدليفري. هنا بيقول لي انه برايس بتاعه 150,000، طب ما ده اكس ورك، طب ما انا هدفع شيبمنت، يعني ده معناها ان مش ده الكوست الحقيقي اللي انا هدفعه، انا هدفع ازيد بكتير. ده بيقول لي 180 بس هحسبها لك على ظهر المركب، فانا هدفع كوست زياده بس ده هيكلفني اكتر، ده هيبقى 150,000 بلس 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 لحد ما اعملها عندي. بعد كده عندنا الحته بتاعت الافتر سيل، اول سبلاير بيقول انا عندي 1 year free of charge، تاني واحد انا ما عنديش افتر سيل، وده فيرست ريد فلاج على سبلاير 2. اوديت، واحد عنده افري 3 ويكس بتعمل اوديت عليه واوديت علينا، تاني واحد ما عندوش اصلا اوديت، ده بقى تاني ريد فلاج. دي حته مهمه قوي. انا